شغل ديك l'amour اللي كاين بيني وبين القط، زعما كيشوفوا c'est mignon يحبني، ما عندناش، ويشوفني يبدل طريق، نبدل طريق ملي كنت صغير. الله غالب، اليوم حسيت نسقمها شو زعما كيما القور كيفاش ي se comporte مع القط تاعهم. شفتوا القور كيفاش يحبوا الحيوانات تاعهم، يحكموا لهم، يغنوا لهم هذاك الغناء شغل تاع Jacques Brel، شغل تاع je t'aimais de l'amour، هذاك الغناء شغل اللي كيغنوا les chanteurs يبانوا شغل يتعصبوا، l'amour la vie. راني حاب نغني حاجة للقط تاعي، ما على باليش، راني حاب من الاخر نسقم العلاقة اللي كاين بيني وبين القط. هذا ما كان، ان شاء الله تكونوا بخير. malgré طلعتها بالسيف، شوفوا مخبشتني، حبشت لا سوشي. هيا نسقموا العلاقه، essayez اليوم ما تهربيليش، essayez نديرو story تاع حب، تاع نبينوا لهم tu es mon chat d'amour، ma sushi، mon pantacourt، je t'aimerai، je t'aime، tu es dans mon cœur، les alimentations، je t'aime. ايش صبري، خلينا ناخذ لهم je t'aime، je t'aimerai. خلاص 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 خلاص. oui جيت ضربتني. جيت ضربتني. اسمعي، انا اللي بنادم وانت اللي قط. جيت ضربتني. ال problème l'équipe c'est que مور ما نضارب مع القط تاعي، زعما كيما دوكا تضارب من البقر كحلة كوشتو بعينيكم، واش دير؟ تجي وتتكتسل en face عليا هكذا. كيفاش ما هكذا؟ واش تقول لي زعما؟ اي تقول لك ماشي سامع بيا، ما على باليش كاع بك، c'est moi. شو زعما تخلفها. وكيفاش ندير لها هذه ما؟ ها هي اللي تحكم، هي اللي تحكم. تسمى دوكا انا قوج تحكم فيك، قوجه الدار هي اللي تحكم، واحد ما ديك الشي راهي دير زعما ما دير لي والو. ليه؟ كاين واحد المراة حبينا نحيوها انا والام تاعي اللي خلات لي واحد الكاطو جابته لي، بارك الله فيك هاد المراة، والله ما قالت لي لا دير لي pub، ما قالت لي والو، mais كيما ذاقت واش قلتي لي ما ils sont excellents. ال gâteau تاعها هاوليك، قال لك عندها كاطو كيفاه ما excellent، يعطيها الصحة vraiment. دوك نصور لها الكارطه تاعها. السلام عليكم الحباب، هذه الصورة نبارطاجيوها معكم en direct من la Casbah في دار عمي رشيد la grande.